الطاغية. انطيني وقت بين الرصاصات، لحظة ما اجن يردن اعدامي. انطيني وقت بين الرصاصات، لحظة ما اجن يردن اعدامي. اشهد لا جريمة غير الاسلاف، واشهد بالرئيس اول حرامي. واشهد يا سعر نشتري التاريخ، واستعرض سقوط شقد سامي. واشهد يا خليفة بعد الحسين، كان يصيح أشياخي وعمامي. انطيني وقت قد رمشة العين، أفك عيني واشوف حسين ضامي. انطيني وقت قد لمعة السيف، أسلم على الحسين يرد سلامي. وانطاني وقت في شد العيون، وقبل الإعدام سمعني اتهامي. شيعي ورافضي ومغرم بالحسين، وصنف دمي طلع حيدر إمامي. لا أعتذر عن الإعادة لأن القصيدة قد تكون طويلة. كتبت هذه القصيدة بعد زوال النظام مباشرة، وبعد بدء المزايدات العربية والدولية على العراق، وسقوط الكثير من أقنعة القبائل السياسية، ومحاولة البعض أن نفخ من جديد في جثة القومية. عموما أنا الشعب العراقي العرض بالطول، خريطة حدود هنياب الذئابي. أنا الشعب الشطبني خنثى الأعراب، أسد وارضى بحمى أولاد الغرابي. لأن كان الوطن من زاخل الهور، إدانة وريحة التهمة بثيابي. ردت وصلت شريف بذيك لو حال، ودق باب القعد عمره على بابي. شفت ذلة شعب مدفوعة أثمان، البشر باعوا وطنهم للمرابي. إذا ربك دفع لي أبعد الناس، شافوا مذبح ولبوا جوابي. واخوتنا إله أولاد يعقوب، نفقهم أسود بلون اغترابي. يحن قلب الكفر وقلوبهم سيف، وشرب حفل العرب من دم مصابي. أرد نكسات وارقع شنفة قلوب، ولا بيهم جدير يتم نصابي. عراق ويا عراق ويا شعب، ليش الأهل ما تريد عمرك والصحابي؟ الملح ماسخ ويا خبزك حرامات، شردوا من فضل ذاك الثوابي. على وجه العرب أنكتها الأسمال، وذر عيونها برمل ارتيابي. أشك بيا نسب عدنان قحطان، أشك بفراش اللوب انتسابي. أعيرها بتركيا وكم أنف طاح، ويا ملك على كف رابين رابي. كم سيد رئيس هناك رابي، واقول بكم قرش باعوا فلسطين، وجو تجار يبكون برحابي. فرنسا هذا يوم الله على لبنان، قانون العصب ظهر الدوابي. فرنسا هذا يوم الله على لبنان، قانون العصب ظهر الدوابي. وكجولان العرب لليوم ما